السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته من جديد. غنستكملوا الدروس ديالنا ديال لاكسيس بعد غياب ديال اسبوع بسبب ظروف صحية. اليوم ان شاء الله غنشوفوا الروكيت داكسيون. كنا شفنا لي روكيت ديال ميزاجور اذا باقي عاقلين في الفيديو السابق، وشفنا الروكيت ديال السوبريسيون. قلنا بان لي روكيت داكسيون هما كيعملوا شي اكسيون في لي طابل ديال باز دوني ديالنا، يعني اما كي اجوتيو شي لين، اما كي موديفيو دي لين، اما كي سوبريميو دي لين، اما كي كرييو دي تاب. حنا شفنا ديال ميزاجور وشفنا ديال سوبريسيون. دونك اليوم غنستكملوا الدروس ديال الروكيت ديال اكسيون. اليوم غنشوفوا ديال كرياسيون ديال لي تابل، يعني كتكري لنا شي طابلو، و ديال انسيرسيون يعني بيرميت داجوتي دي زونجسترومون في لي طابل ديالنا. صافي. دونك على بركة الله. دونك نقراو السؤال ديالنا. دابا غنبداو بالروكيت ديال كرياسيون ديال لا طابل، يعني ملي غنكزيكيوتيو لا روكيت ديالنا غنجبرو بان واحد الطابلو تاجوتا لا باز دو دوني. دونك قال لك ici à l'aide des requêtes de création de la table قال لك créer la table client de Rabat qui contient que les clients de ville de Rabat. يعني خصني نكري واحد طابلو اسمه كليون غابا. ملي غنفتحو شنو غنجبر فيه؟ غنجبر فيه غير الناس ديال فيل دو غابا. دونك شنو كنعمل؟ كنمشيو لاكسيس. حتى واحد الدقيقه نكبر الزوم. صافي اذا باش كتشوفوا مزيان. دونك غنمشي كريي كرياسيون دي روكيت بحال دائما. اش من طابلو غنختارو هنايا؟ طابل دو كليون، حيت وقع لك لي كليون دو في دو غابا. انا كنبدل لا روكيت دو سيليكسيون فيغ لا روكيت دو كرياسيون دو لا تاب. هاي كرياسيون دو لا تاب. هنا كيقول لك الاسم دو الطابلو جديد اللي غيتكريا. صافي حنا نعملو كليون غابا. هذا هو الاسم دو الطابلو اللي قال لك غيتكريا. هاهي هنايا كليون غابا، ياك؟ قال لك كي كونتيان كو لي كليون دو في دو غابا. دونك شنو غنعملو دابا؟ نكليكي على اوكي. صافي نعليو هادي شويه. دابا هي غيكونوا فيها المعلومات كاملين ديال الطاب ديال الكليون. دونك باش ما نتعذبش غنجيبو نجمه. صافي نجمه باش كيجيب لك لي زانفورماسيون كاملين، ياك؟ دابا حنا خصنا دو في دو غابه. على من عندي كونديسيون على الفيل. دونك غنجيب لا فيل وغنجي لهنا وغنكتب غابه. دابا انا نخليها هيدا بالعاني، نعمل لكم واحد ليغور باش تشوفوها بيدكم. دابا ملي غتكليكيو على اكزيكوتير دائما الميساج حاولوا تقراوها ماشي اوكي اوكي اوكي. قال لك هنا امبوسيبل دو ديفينيغ ان شون بلوس دون فوا. علاش؟ حيت ملي جبنا نجمه كاينه الفيل، وملي جبت الفيل هنايا يعني الفيل غيتكريا جوج مرات. ما يمكنش نكري انا واحد الطابلو عنده لو شون عنده جوج ديال كولونيس، يعني جوج ديال لي شون عندهم نفس الاسم. مثلا نوم نوم، فيل فيل، ما يمكنش. دونك شنو خصني نعمل هنايا؟ خصني نزول هاد الفيشاني غنزولوها. صافي. دابا شحال كانوا عندي هنا الطابلوس؟ شوفوا لاحظوا هنا كاين ثلاثه طابلوس هما اللي كنا كرينا في التي بي الاول في الفيديوس الاولين. دابا ملي نكليك على اكزيكوتي كيقول لي فوزالي كولي دو لين دون اون نوفيل طاب، يعني تكري واحد تكوبي واحد جوج ديال لي لين تكوليهم في طابلو جديد. دابا ملي تعمل هنا وي كتلاحظوا بان نزل واحد الطابلو جديد هو كليون دو غابا. اذا فتحتيه غتجبر بان فيه غير الناس دو غابا. صافي. دونك هذا هو الطابلو، هذه هي الروكيت ديال كرياسيون. دابا هذه الروكيت غنسجلها وي، يعني عملت لاكسيون ديالها. صافي غنسميوها روكيت كرياسيون. نعمل هنا ان باغ اكزومبل. سي بون. دونك لا روكيت ها هي، والاكسيون اللي عملت هي انها كريات لي واحد الطابلو. طبعا نشوفوا السؤال الثاني. كتلاحظوا بان الباز ديال لاكسيس كامل هما ديك لي روكيت الاولين، روكيت دو سيليكسيون بلا بارامتر. هادوك هما لا باز. اذا فهمتي هادوك ما تجبرش مشكل حتى شي حاجه اخرى اللي باقا. غنشوفوا كيسيون نيميرو 2. قال لك créer la table chambre 2 qui contient les chambres d'autres capacités que single. حاولوا تفهموا السؤال. créer la table يعني الطابلو اللي غتكريا مورا ما نكزيكيتيو هاد الروكيت غيكون هو اسمه chambre 2، ياك؟ contient شنو غيكون فيه؟ les chambres يعني المعلومات ديال les chambres كاملين. d'autres capacités que single يعني الكاباسيتي ما خصهاش تكون سينجل، يعني تخالف سينجل. صافي. انا كنقول لكم ديما كنرجعوا عندك لي روكيت دو سيليكسيون. دونك كريي كرياسيون دي روكيت. شمن طابلو غنختار هنايا؟ غنختار طابلو دايش ديال شومبر. هاد المره غنبدل لا روكيت ما تنساوهاش. كرياسيون دات هنا الاسم ديال الطابلو الجديد اللي غيتكريا هو شومبر 2. غنكليكي على اونطري. دابا شنو خصني انا؟ لا ليست دي شومبر، يعني غنجيبو نجمه. d'autres capacités que single يعني كاباسيتي غنجي كريتير ديالها كنعملو ياش؟ كنعملو ديك تخالف، ياك؟ ها هي. صافي. هنا نكتب ياش؟ سينجل. ها هي سينجل.
انا منكم ديك الفايض قبيلاتي اكزيكيتي غيقول لي امبوسيبل دي تفينيغ شون بليزيور فوا بحال عملنا في الروكيت اللي قبل خصني نديكروشي هاد دابا ملي غنكليك على اكزيكيتي قال لي هنا كاين 6 ديال لي لين غنمل وي ها هو تكريا طابلو جديد اسمه شومبر جوج اللي غنفتحو غيبانو فيه لي شومبر كاملين ولكن من غير سينجل يعني لي سينجل ما بانوش سينجل راهم كاينين باش نقولوش ما كاينينش ها انا تنفتح الطاب ديال الشومبر ها هما كانوا كاينين هنايا سينجل ها هادو ما بانوش سي بون دونك هادي غنسجلوها روكيت création de. D'abord, une requête création numéro 3. Créer la table ISMA chambre réservation. Chambre par réservation. Chambre réservation. De champs suivants. D'abord, c'est qu'on fait un numéro de chambre, capacité, l'étage, tarif, de chambre, le nombre de réservations, combien de réservations, l'adad compte, montant total de réservation, total et 100. Ça fait, il y a une requête mzéona. Donc, on a créé, création des requêtes. Table et un c'est chambre. C'est le montant de dictionnaire. Donc, on a cette table de réservation. Yak? Donc, chambre réservation. أول حاجة غنبدل la requête création de la table. هو قال لك هنايا chambre par réservation. Donc, نسميوها هيدا بتيري دويت حسن. اوكي. قال لك غيكون فيها numéro de chambre. ها هي. شنو غيكون فيها آخر؟ capacité. ها هي capacité. numéro de chambre capacité. أنا كنشوف هنا l'étage. Donc l'étage ها هي. مورا شنو قال لك هنايا؟ مورا l'étage قال لك tarif. Donc tarif ها هو. دابا هنايا قال لك le nombre de réservation. كيفاش كنحسبوا حنا النومبر دو ريزيرفاسيون العدد الكومت؟ قلت لكم دائما ملي كيكون عندك لو نومبر كتجيب الكلي مفتاح نيميرو دو ريزيرفاسيون كضرب في التوتو كتجيني هنا كنعمل كومت هو العدد. اذا بغيتي هنا باش تبان مزيانه كنجيو قبل منها كنعملو نومبر نعمل هنا التري دلويت نكتب هنا ريزيرفاسيون باش تجي معوض صافي عملنا دو بوان ياك لا دو بوان ما ننساش نزيدها نومبر دو ريزيرفاسيون سي بون. موراها شنو عندي مونطون توتال دو ريزيرفاسيون. كيفاش كنحسبوا حنا مونطون توتال دو ريزيرفاسيون؟ قلنا دائما كنحسبوها كنجيبو لو نومبر دو جور يعني العدد الايام ديال الريزيرفاسيون وغنعملو هنايا ضرب التاريف. بما انها مونطون توتال يعني خصني نجي هنا نعمل صوم يعني توتال وغنجي هنا غنسميها مونطون توتال. كتلاحظوا اني كنعمل تسريد لويت حيت هادو هما الاسماء ديال الطابلو الجديد اللي غيتكري يعني ما خصنيش نعمل ليسباس ديك اللي كنت كنقول لكم دائما. صافي دابا اون فوا ان اكزيكوتي قال لي فوزالي كولي 5 لين يعني يكون الطابلو فيه 5 لين. صافي غنعمل هنا وي. دابا ملي غنفتح هنايا الطابلو ها هو نزاد طابلو جديد شون دو بار ريزيرفاسيون. هنا كيعطيك كل غرفه كاباسيتي ديالها ليطاج ديالها الثمن ديالها العدد ريزيرفاسيون وهنايا المونطون توتال. صافي هنا كل حاجه شحال تريزيرفا دمرت. دونك سي بون ها هما الاسماء ديال لي شون. اذا مشيتي للطابلو كليكيتي باليمين عملتي مود كرياسيون هادو هما الاسماء ديال لي شون. شوف ها هما ديك اللي عملتهم انا في العناوين يعني هما اللي كيجيو الاسماء ديال لي شون ديالك. سي بون دونك هادي غنسميوها روكيت كرياسيون نيميرو 3. دابا نشوفو رابع وحده هي الاخريه. Créer la table. Table est créée اسمه client réservation. C'est bon. De champs suivants. غيكون فيها le nom complet de client يعني الاسم كامل ديال client و le nom de réservation. شحال عنده de réservation. Donc شنو نعمل؟ créer création des requêtes. غنختار الطابلو ديال client حيت خصني le nom de client خصني العدد ريزيرفاسيون ديالو يعني خصني الطاب ديال ريزيرفاسيون. سي بون. دابا شنو نعمل؟ غنبدل لا روكيت. لا روكيت غنبدلها لروكيت دو création. الاسم ديال الطابلو اللي غيتكريا هو كليون ريزيرفاسيون. دونك من الاحسن نعملو تيري د لويت غنكليكي على اوكي. فيها لو نون كومبليت. كومون اون في لو نون كومبليت يعني كنجيبو لو نون كنعملو بلوس غيومي اسباس غيومي باش ميجيوش ملصقين بلوس كنجيبو هنايا برينون تو سامبلومون وغنجي هنا اكسبرسيون نيميرو 1 غنشونجيها نغومبلاسيها بلو نون دو كليون. سي بون. دابا ناقصني لو نومبر دو ريزيرفاسيون العدد ريزيرفاسيون. دايما كنجيبو المفتاح في لي بريمير كنضربو في الطوطو الله اكبر كبيره كنجي هنا كنعملو هنايا كومت يعني العدد ريزيرفاسيون. غنجي هنا وغنكتب هنايا نومبر ريزيرفاسيون.
réservation, c'est bon. Donc, d'abord, on cliquer à exécuter, qui dit vous allez coller 5 lignes, يعني تكولي 5 lignes في nouvelle table اسمها client réservation. عندنا هنايا وي ها هو نزاد طابلو جديد فين هنايا ها هو client réservation. ملي غنفتحو غنجبرك يعطي لي الاسماء ديال لي كليون وشحال عندهم ديال ريزيرفاسيون. دونك هايدا كنكون انا ساليت ها هي انا من هنا وي صافي. هذه هي لا روكيت، ها هي روكيت كرياسيون وهنايا نيميرو 4. غنكليكي على اوكي. صعيب ولا سهل؟ دونك غنظن سهل، يعني لي روكيت ديال كرياسيون دو لا طاب ساهلين صافي. اذا كان عندكم شي مشكل ولا شي حاجه في هاد البارتي ديال الروكيت ديال كرياسيون لي طاب خليو لي كومونتير في الفيديو قولوا لي ما فهمتش هذه وانا نعاود نشرح لكم ان شاء الله باذن الله. دابا نشوفوا اخر حاجه بقات لنا هنايا في لي روكيت داكسيون هما سكون ابيل دي روكيت دانسيرسيون. دي روكيت دانسيرسيون ولا روكيت داجو كي بيرميت داجوتي دي لين، يعني كتضيف لنا دي لين في لي طابل ديالنا صافي. دونك خليت لكم انا حتى الاخر باش تفهموا الدور ديال الروكيت لي زاكسيون. حب الميزاجور وبسوبريسيون كرياسيون كنفهموا اكثر، فهمتي. لانسيرسيون خليتها بالعانيه الاخرين. دونك قال لك هنايا الي دي روكيت دانسيرسيون كري لي روكيت بيرميتون دانسيري. دابا انسيري واحد نوفيل شومبر، سني انسيري اون نوفيل شومبر. في لي روكيت دانسيرسيون كاين سون بارامتر وكاين افيك بارامتر حتى هما بحال حتى في لي روكيت اخرين. سون بارامتر يعني في لا روكيت كنحدد ديك لي زانفورماسيون اللي يتانسيراو في لا طاب بحال هنايا هما محددين. في لي روكيت دانسيرسيون افيك بارامتر ما كيكونش عندك لي زانفورماسيون، يعني انت كطلبوا من ليوتيليزاتور هو يدخلو وفق هذيك المعلومات اللي غيدخلها يتانسيراو في لا طاب صافي. دابا اجي نحاولوا نفهموا. على دي روكيت دانسيرسيون كري لي روكيت بيرميتون دانسيري اون نوفيل شومبر. دابا انا باستعمال هاد لا روكيت يعني خصني منين اكزيكوتيها غتانسيري لي واحد الشومبر جديده. دونك سون بارامتر دي زانفورماسيون سويفون des informations suivantes. Donc, هادو هما لي زانفورماسيون ديال الشومبر جديده اللي غتانسيرا. دونك تو سامبلومون كنمشي لينا كريي كرياسيون دي روكيت. هنا ما كنختارش لا طاب في لي روكيت دانسيرسيون، ما كنختاروش لا طاب. كنبدل روكيت تاع لاجو ولا لاجو يعني هي لانسيرسيون اجو. هنا كتبريسيزي لا طاب اللي غتاجوتي فيها. دابا حنا من طابله نعمرها الطابل ديال الشومبر، هاهي الطابل دو شومبر. غنكليكي على اوكي. كنمشي نهاد اجوتي ا. هنا كنبريسيزي لي شون اللي غنانسيري فيهم. طبعا ما خصكمش تختاروا شي شون هو كالكولي التيب ديالو كالكولي. علاش ما نجيبش شي حاجه كالكولي؟ حيت كالكولي كتحسب اوتوماتيكلي سي بون. دونك دابا غنجيب نيميرو دو شومبر، غنجيب هنايا ليطاج، غنجيب هنايا كاباسيتي، غنجيب هنايا سال دو بان وغنجيب هنا التاريخ. حتى شي حاجه ما عندي هنا كالكولي سي بون. دونك في اجوتي ا جو بريسيز لي كولون يعني لي شون اللي غيتانسيرو فيهم ديك لي زانفورماسيون. هنا عندي المعلومات. دابا غنعمرهم هنايا، غنعملهم هنا في لي شون. دابا عندي هنا 109 دونك انا من هنايا 109. ملي كيكون عندنا الارقام ما كنعملوش كيومي. هنا ليطاج قالنا ايطاج 1 دونك بما انها تكست غنعملها ما بين كيومي. غنكتب هنايا او واحد سي بون. كاباسيتي قالنا سينغال دونك بما انها تكست جو في écrire سينغل اونتر كيومي. عندنا هنايا افيك سال دو بان دونك افيك سال دو بان يعني فري دونك فري ما كنعملهاش كيومي. التاريف عندنا هنايا 250 لا تنوريكم طاب دو شومبر باش تعرفوا. دابا ما كايناش ديك لا شومبر 109 ما كايناش. دابا اون فوا اكزيكوتي هاد الروكيت هادي قال لي فوز الي اجوتي اون لين. غتاجوتي واحد اللين. ملي غنكليكي على وي ملي غنمشي نطاب الشومبر غنجبر بان هاد لا لين تاجوتات. Donc c'est une requête qui permet d'ajouter des lignes في les tables ديالك ديال base de données. صافي دونك دابا سالينا لا روكيت غنشدها وي وغنكتب هنايا روكيت انسيرسيون نيميرو 1. دونك هادي سون بارامتر. دابا نشوفوا كيسيون نيميرو 2. قال لك خصنا ناجوتي une nouvelle réservation avec paramètres en demandant les informations de nouvelles réservations à insérer. يعني دابا انا خصني اجوتي واحد الريزيرفاسيون جديده ولكن ما عنديش معلومات، يعني معلومات انا نطلبهم من ليوتيليزاتور. دونك كرياسيون دي روكيت. لا طابل سي لا طابل دو ريزيرف. لا ما كنختاروش هنا لا طابل فيرمي. كنبدل روكيت لاجو. هنا كنبريسيزيو لا طابل دونك لا طابل ديال ريزيرفاسيون. دونك هي عندي مسحيت غنكليكي على اوكي.
اول حاجه كنبريسيزي لي شون اجوتي ا. دونك عندي نيميرو دو ريزيرفاسيون، عندي هنا كود دو كليون، عندي هنا نيميرو دو شون، هادو كاملين نمشي كالكولي. عندي هنايا دات ديبي فوقاش كيبدا الحجز، دات فان فوقاش كيسالي الحجز، لو نومبر دو جور ما نجيبهاش حيت هادي كتحسب اوتوماتيكمون. غنجيب مونطون دافونس اي مود دو بايمون. اما هذيك مونطون دو ريزيرفاسيون كنا حسبناها بلا روكيت يعني ما نجيبش صافي. دابا هنا ما عنديش انا معلومات، ما نكتبش هنا 20 ولا نكتب شي يعني. دابا خصني نطلبهم. دونك كاش كنطلبهم كنعملو ديك معقوفه، هاي معقوفه الت جي ار 5 ونكتب هنايا دوني نيميرو دو ريزيرفاسيون. فهمتوا الفكره؟ ها غنكوبي هادي باش ما نضيعش الوقت. ديك الساعه نبدلو العنوان صافي. هنا دوني نيميرو دو ريزيرفاسيون، هنا نعملو دوني كود دو كليون وحنا ماشيين كود كليون. هنايا شنا نعملو دوني نيميرو دو شومبر، هنايا دوني دات ديبي، دات ديبي. هنايا غنعملو دوني دات فان. شنو باقي لنا؟ دوني مونطون دافونس التسبيق ياك. والصعابين ماشي صعابين كنظن ياك. مونطون افونس. ما تنساوش تابونيو في لاشين والجرس باش كيوصلكم لي فيديوز اللي كان بوبلي دائما، لي نوتيفيكاسيون ديالهم، وتخليو تعليق وجيم اذا عجبكم الفيديو اكسيتيرا. حاولوا تفاعلوا معنا بايمون صافي. دونك انا ساليت ياك كل حاجه مثل دوني مود دو بايمون، دوني مونطون افونس، دوني دات فان، دوني دات ديبي، وحنا ماشيين يعني كل حاجه كتبريسيزي لا الميساج ديالها. دابا ملي غنكليك على اكزيكوتي هنا كيقول لي دوني نيميرو دو ريزيرفاسيون. باش دوني خصك تدخل شي نمره د ريزيرفاسيون ما كايناش. عنده شي واحد لازم باش نوريكم تفهموا مزيان. لا ترجع هنايا هاي تشوف باش نصغروا هادشي باش تفهموا. هادشي خصك تفهم مزيان باش كتعرف شنو كتدخل وشنو دابا انا قال لك دوني نيميرو دو ريزيرفاسيون، خصك ملي تدخل نمره د ريزيرفاسيون خصك تدخل شي ريزيرفاسيون ما كايناش حيت هذاك لي بريمير. دونك شنو غندخل مثلا؟ غندخل مثلا 100. المهم نعملو 30 مثلا، مكاين شي ريزيرفاسيون 30 غنكليك على اوكي. دابا انا كيقول لك دوني كود دو كليون. كود دو كليون خصك تدخل شي كليون ديجا عندك مزمن في لاباز دو دوني ديالك، يعني كليون مثلا نعملو كليون 5 صافي. ها كليون 5. دوني نيميرو دو شومبر. نيميرو دو شومبر خصها تكون شي شومبر عندك في لوطيل ديالك، مثلا ندخلو 100 حيت كاينه. ها اجينا هنا من 100. دوني دات ديبي مثلا نعملو التاريخ اليوم 31/5/2020. غنكليك على اوكي. هذا الدات ديبي فوقاش غيبدا الحجز. اش نعملو هنايا مثلا 30/6/2020 يعني هو غيبقى شهر تمك 30/6/2020. دوني مونطون دافونس مثلا غيخلص 250 درهم صافي. غنكليك على اوكي. هنا مود دو بايمون غنعملو هنايا باغ شيك مثلا، ولا نعملو شنو عندنا تماك باغ شيك و اسبيس كارت بونكير. نعملو كارت بونكير. هيا غنكليك على اوكي صافي. اوكي يقول لك فوزالي اجوتي اون لين. ملي تكليكي على وي ملي تمشي للطاب ديال ريزيرفاسيون غتجبر راهي تاجوتات. هاهي 30 هاهي 5 هاهي 100. ها اللي عملنا 31 هاي تحسبت اوتوماتيكمون نومبر دو جور. هاهي 200. انا مس كارت بونكير بلاني باش تشوفوها. هاي كارت بونكير دونك هاهي تانسيرات. دونك شنو الفرق ما بين لانسيرسيون افيك بارامتر سون بارامتر؟ سون بارامتر يعني ديك لي زانفورماسيون كيكونوا عندك يعني كطابيو هنايا يعني بي فالور كطابي القيم ديالهم. افيك بارامتر يعني كطلبهم ليوتيليزاتور دوني دوني دوني. هذه احسن، هذه زايده على اخرى. هذه ملي تكليك على اكزيكوتي يمكن لك تدخل شي ريزيرفاسيون اخرى. دونك كنظن الفكره وصلت. دابا صافي سالينا هذه. دونك روكيت انسيرسيون 2 هيدا غنكونوا سالينا لي روكيت ديال الاكسيون. باش في الفيديو المقبل ان شاء الله غنشرحوا لي زيتا باش نشرحوهم مزيان، ومورا لي زيتا كنعملوا لي فورمولير. انا كنبدا دائما بليطا عاد الفورمولير باش حيت في الفورمولير يمكن لي نعيط لي زيتا صافي. دونك كنتمنى تكونوا فهمتوا. شكرا على المتابعه، وما تنساوش تابونيو كما كنقول لكم، وما تنساوش تفاعلوا معنا،
وإلى الفيديو المقبل إن شاء الله بإذن الله. دونك إلى اللقاء.